والله تندم. الا كانت ديال محمد السادس عطيوها لكل شيء، ديال محمد السادس من حق كل شيء. علاش حنا شنو عندنا؟ ها شوفوا 400، شوفوا الرشوة. ها بالخشونه ديال الشيخ اللي يقيد شي ويخلي شي. ها انتو شوفوا خالتي زرواله جوج قفات حط عاطيه 100 درهم. ها شوف، ها انتو خالتي يامنه. وتزيد تصبري هذاك. قال لي راه دور معايا عطاه 50 درهم، هذاك اللي في صناصنا سامية هذا 1000 ريال خضراء. حلو. هاجي عطيته 50 درهم هذا شديد المعاونة. لا دابا قيدو وقال لي ورا دور معايا اللحية، قال لي عطيته 50 درهم. هاجي هاجي يعطيوك.